ايش قد كاتب الملا باسم؟ كم قصيدة؟ عبرن الالف؟ لا، اكثر. اكثر من 1000؟ اي، فد 2000 وشوي يعني. اوه. إي. رقم. طبعا. إيه. كلها نكتب. باجور ام مجانا هاي ال 2000 قصيدة؟ انا بعمري ما ماخذ اي شيء من اي رادود. اي. للحسين. ابدا. مجانا. مو مجانا، انا مجاعلها انه شغله عباديه. الله الله. لهذا شوف من قطعت عن المنبر ما اثر علي ماديا، لان هو مو شغلي. لو شغلي لا كان سوى انا مثل حباشه المخبل امشي، بس انا مو شغلي. لا، بيك البركة ان شاء الله. لا حبيبي. بيك البركة.